السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال. كنقترح لكم وصفه ديال الغريبه ديال التمر، غريبه اللي كتجي رائعه ولذيذه بزاف. اذا في المقادير غادي نحتاجو هنا عندنا 4 ديال الزبده اللي تكون بحراره المطبخ. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الزيت. هنا الكيسان اللي كنعبروا به هو الكاس ديال العنبه. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال السكر سنيده دائما بكاس العنبه. غادي نحتاجو 2 ديال الساشي ديال سكر فانيلا، وغادي نحتاجو 2 ساشي ديال خميره ديال الحلوى، وغادي نحتاجو الدقيق اللي غادي نجمعوا به الخليط ديالنا. وندوزو نشوفوا مقادير الحشوه. اذا في مقادير الحشوه غادي نحتاجو 150 غرام ديال عجين ديال التمر. غادي نحتاجو 100 غرام ديال الزنجلان اللي محمر ومطحون. غادي نحتاجو ما زهر، واحد المعلقه كبيره ديال ما زهر. غادي نحتاجو معلقه ديال الزبده. غادي نحتاجو شويه ديال الكوزه محكوكه، القرفه. وغادي نحتاجو واحد نص معلقه او 4 معلقات ديال حبه حلاوه والنافع مطحونين. وندوزو نشوفوا الطريقه ديال التحضير. كناخذوا بول وكنوضعوا فيه الزنجلان، كنضيفوا ليه العجين ديال التمر. فهنا العجين ديال التمر يمكن لكم انكم تشريوه واجد اولا تحضروه. فباش تحضروه في انكم تاخذوا التمر كتزولوا لهداك العظم، والتمر تكون يعني نوع من نوع الرطب، يعني ما تكونش ديك القاصحه، وكتفوروها. من بعد كتاخذوا شوكه اولا كطحنوها، ثم كنضيفوا لها المكونات الاخرى اللي ذكرت في المقادير كلها. ونضيفوا المزهر وكنخلطوا هاد المكونات مزيان حتى كتخلط لينا، ونحتفظوا بها جانبا. كناخذوا الزبده وكنخدموها مع السكر سنيده مزيان حتى كتخلط لينا. وهنا كما كنقول دائما فالزبده تكون بحراره المطبخ باش يسهل علينا اننا نخدموها مع السكر. ثم كنضيفوا سكر فانيلا وحنا كنخلطوا. كنضيفوا الزيت وكنخلطوا مزيان. ثم كنضيفوا البيض وكنضيفوا الخميره وكنخلطوا مزيان. وهنا ملي يعني كنوصل للمرحله انه كيبقى ليا غير الدقيق نضيفو، فكناخذ هذا الخليط ديالي. انا هنا يعني يمكن لكم تستعملوا العجين كله في الوصفه، فانا هنا غادي نقسمو يعني الخليط ديال العجين غنقسمو، غادي نحضر به وصفه واحده اخرى. فهنا غادي نقسم هذا العجين على زوج. دونك غادي نحتفظ بالنصف غادي تشوفوا في واحد الوصفات اخرى ديال الحلويات بشكل اخر، وهذا النصف الاخر غادي نزيد له الدقيق وغادي نجمع العجين ديالي، ونتلاقاو باش نشوفوا بقيه الوصفه.
اذا من بعد ما جمعنا الخليط ديالنا، فهنا خديت العجين ديال التمر يعني ديك الحشوه مع الخليط ديال الزنجلان ودوك المكونات، وشكلت كويرات صغيره. هنا غادي ناخذ العجين ديالي وكنحاول انني نبسطو باش نوضع في وسط منه الكويرات ديال التمر، وكنجمع عليه العجين كما كتشوفوا حتى كيتغطى مزيان، وكنحاول انني نشكل كويره. ثم كنوضع الكويرات ديالي الانيه ديال الفرن حتى كنكمل الكويرات كلها، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل اللي غادي نعطيو لهاد الغريبه ديالنا. اذا بعد ما شكلت الكويرات ووضعتهم في الانيه ديال الفرن كما كتشوفوا على هذا الشكل، فغادي ناخذ الطابع اللي غادي نعطيه غيعطيني واحد الشكل جميل للغريبه. كما كتشوفوا فالطبع هو هذا، كيستعمل على هذا الشكل. فكنوضعوه فوق الغريبه ديالنا وكنضغطوا، كنحاولوا اننا نضغطوا مزيان، ونفس الشيء بالنسبه للغريبات الاخرين كاملين، وكنمشيو بهذه الطريقه حتى كنكملوا الدوائر ديالنا كلها وكندخلوها الفران حتى كطيب وكتحمر. هنا نفس العجين، فهنا غادي نعطيكم فكره هذا يعني باش تحضروها لوليداتكم، خصوصا احنا دابا في الدخول المدرسي ديال الوليدات. فهنا السيده اللي ما كياكلولهاش التمر فيمكن لها تستعمل هذه الطريقه، تاخذ نفس يعني العجين تشكلو بنفس الشكل وكتوضع وسط منه قطع ديال الشوكولا على هذا الشكل، وبنفس الطابع يعني نعطيو داك الشكل الحلوه ديالنا وكندخلوها الفران. من بعد ما كنخرجوا الغريبه ديال التمر ديالنا من الفران كما كتشوفوا، هنا كنستفوها فوق من البلاطو وكناخذوا السكر كلاصي
وكندردرو عليها من الفوق بهذه الطريقه حتى كتغطى بسكر كلاصي. انا هنا احتفظت بشويه من عجين التمر اللي كما كتشوفوا قطعته على شكل وريضات، وكنحط هاد الوريضه ديال العجين ديال التمر فوق من الحلوه ديالي، وكنزين بعقيقه على هذا الشكل. كنضغط باش تثبت مزيان، وكنقدموا الحلوه ديالنا اولا الغريبه ديال التمر ديالنا، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. اذا هذا الشكل النهائي ديال الغريبه ديال التمر ديالنا كما كتشوفوا، فكتجي على هذا الشكل. هنا من بعد ما زينا بدوك الوريضات ديال التمر وزينا بالعقيق كتجي رائعه ولذيذه بزاف. نتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها لان فعلا سهله. وندوزو نشوفوا يعني الشكل الاخر ديال الحلوه اللي عمرناها بالشكلاط. الشكل الثاني ديال الحلوه ديالنا اللي عمرناها بالشوكولا، هنا من بعد ما خرجتها من الفران خليتها بردات وزينتها بخطوط ديال الشوكولا ورشيت عليها رقائق ديال الشوكولا. فكما قلت انكم يمكن لكم تقدموها لوليداتكم ياخذوها معاهم في الكوتي ديال المدرسه. نتمنى تعجبكم هذه الوصفات وتجربوها، ولا يعجبكم الفيديو بارطاجيوه عندكم واشتركوا بالقناه باش توصلوا دائما بجديد وصفاتي، وبالصحه والراحه.